الشخير هو الصوت المزعج الذي ينشأ من خلال الأنف والفم أثناء نوم الشخص، وذلك نتيجة لانسداد جزئي في مجرى الهواء، حيث أنه عند مرور الهواء في المجرى يؤدي إلى حدوث ذبذبة سريعة لبعض الأنسجة مما يؤدي إلى حدوث الشخير. ويعتبر من الظواهر المزعجة للجميع أطفال أو نساء أو رجال، فالشخص الذي يحدث معه يكون مضطرب في النوم ويبقى أسيرا للتقلبات. وتعد هذه الظاهرة أكثر شيوعا عند الرجال، وذلك لأن حنجرة الرجل أضيق من حنجرة المرأة. وسوف نتطرق في هذا المقال إلى الحديث عن طرق علاج الشخير. أسباب الشخير تختلف أسبابه تبعا للمراحل العمرية، فعند الأطفال يكون بسبب عيوب خلقية مثل انسداد الأنف من الخلف، أو من الممكن أن يكون بسبب تضخمات لحمية خلف الأنف أو مشاكل في اللوزتين. وفي هذه الحالة يتنفس الطفل من الفم عند النوم، ويكون ذلك مصحوبا باهتزاز الجزء العضلي من سقف الحلق محدثا الصوت المميز للشخير. وأما في المراحل العمرية التالية فهناك أسباب أخرى، أهمها الوراثة بسبب الجينات الوراثية المتماثلة والمتوارثة من الأم والأب. زيادة الوزن، أسمنة، فهي تعمل على زيادة الدهون المتراكمة على الرقبة، مما يؤدي إلى تضييق المجرى التنفسي أو إغلاقه. التهاب الجيوب الأنفية وحساسية الأنف أو الإصابة بلحمية الأنف. التهاب اللوزتين. التدخين يؤثر على ضيق المجرى التنفسي. الشيخوخة، فكلما تقدم الإنسان في العمر كلما زادت الحنجرة تضييقا. انحراف حاجز الأنف. طريقة النوم الخاطئة مثل النوم على الظهر أو استخدام المخدات العالية. ارتفاع ضغط الدم. الإصابة بالسكري. استخدام الفم للتنفس بدلا من الأنف، وذلك بسبب الإصابة بالزكام أو الرشح، مما يؤدي إلى انغلاق المجرى التنفسي. أمراض في البلعوم. طرق علاج الشخير. الخطوة الأساسية في علاج الشخير هو تحديد السبب من الإصابة، فهناك أسباب تستدعي التدخل الجراحي، وهناك أسباب لأخطاء سلوكية نقوم بها أثناء اليوم. وفيما يلي بعض النصائح والطرق التي يمكن اتباعها للتخلص منه: إجراء فحص طبي دقيق لتحديد مدى حدته. تغيير وضعية النوم بالابتعاد عن النوم على الظهر وجعل العنق مستقيما. السيطرة على الحساسية. التقليل من الوزن الزائد، فهو قادر على تقليل حدته وقد يوقفه تماما. الابتعاد عن التدخين. تجنب تناول وجبات الطعام قبل النوم. التأكد من الأدوية المستخدمة، فبعضها لها آثار جانبية تزيد من نسبة حدوثه. تنظيم جدول النوم، فبعض الأشخاص يكون السبب للشخير النوم غير المنضبط. ممارسة التمارين الرياضية، فهي تساعد على تقليل الوزن وتساعد على التنفس بشكل جيد. تناول مضادات الاحتفال. استخدام غرغرة النعناع. فيديو عن علاج الشخير الغير مصحوب باختناق. في هذا الفيديو تتحدث أخصائية أمراض وجراحة الأنف والأذن والحنجرة الدكتورة سبا الجرار عن علاج الشخير الغير مصحوب باختناق. استخدام غرغرة النعناع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.